الحرية. الحرية بقت شعار صعب الأيام دي. الحرية كلمة جميلة فعلا، ولكن ما أصبحتش المعنى الجميل. هخرج عن الموضوع كامل اللي احنا بنتكلم عليه دقيقتين ثلاثة. ربنا خلق الإنسان حر حقيقي، لكن الإنسان للأسف ابتدى يستخدم شعار الحرية في اللي هو شهواته، وليس في الحرية بمعناها الصحيح. ربنا الإنسان يهاجم شريعة ربنا تحت شعار الحرية، يهاجم وصايا ربنا زي عدم الزنا وعدم الجيرل فريند والبوي فريند والكلام ده كله، والالتزام بوصية الله والزيجة المرضية تحت شعار الحرية. النقاد حتى منهم المسيحيين يهاجموا كتاب ربنا تحت شعار الحرية. البعض بيهاجموا الكنائس بأنواعها المختلفة، وقد يكون البعض في نفس الكنيسة اللي ينتمي إليها بيهاجمها بضراوة وطقوسها تحت شعار الحرية. بل البعض بيوصل إن هو يهاجم الله نفسه ويرفض وجود الله من الأصل تحت شعار الحرية. المثليين بيهاجموا المسيحيين، الرجالة مع رجالة والستات مع ستات، الخطية اللي بتغضب قلب ربنا تحت شعار الحرية. صح؟ مش دي حرية؟ مالكم المسيحيين متحجرين ليه وعاملين زي السلفيين؟ مش ده اللي بيقولوا لنا؟ لما ترفض الكلام ده كله، مش هم الأحرار يهاجموا اللي هم عايزينه؟ مش هم الأحرار ينقضوا اللي هم عايزينه؟ لا، ده مش حرية. مش ده تعريف الحرية خالص اللي اتقال الكتاب المقدس. فرحت امبارح كنت بتكلم مع أخ مسيحي ليا حبيب على قلبي قوي، وكنا بنتكلم وجت سيرة الحرية، واتفقنا احنا الاثنين في نفس الفكر. قلت له لما بسمع كلمة الحرية بعرف ان جاية وراها طعنة، لأنها أصبحت معنى خطأ الأيام دي. أصبحت أرى المثليين بيهاجموا المسيحية تحت شعار الحرية. المثليين دلوقتي بيصروا يروحوا المحلات المسيحية ويقولوا لهم اعملوا لنا الرموز للمثليين. يعني يروح واحد اثنين مثليين، اثنين رجالة عايزين يفعلوا الشر البشع ده ويتجوزوا، ويروح لمحل خباز مسيحي يقولوا له اعمل لنا تورته عليها رجلين، عريسين بيتجوزوا. او اثنين ليسبيان يروح لمحل خباز مسيحي يقولوا له اعمل لنا تورته عليها عروستين بيتجوزوا. ولو رفض ده ضد الحرية، ويتهم بالعدائية ويتهم بتحجر الفكر، وهو الراجل ما عندوش حرية ان هو يقول ايماني لا يسمح لي بهذا الامر. الحرية في يد المثلي وليست في يد المسيحي، لأن العالم وضع في الشرير. أصبحت أرى الملحدين يهاجموا الرموز المسيحية، ولازم يشيل الشعار المسيحي الصليب من أي مكان، خاصة في الأماكن العامة تحت شعار الحرية. يحط الرمز اللي هو عايزه كملحد، لكن ما يقدرش المسيحي يحط الرمز بتاعه تحت شعار الحرية. دي مش حرية. أصبحت أرى النقديين حتى المسيحيين منهم المتحررين والراديكاليين بيهاجموا الكتاب المقدس والكنيسة والطقوس، ويقول الكتاب ده ما كتبهوش أشعية، الجزء ده لما كتبهوش فلان، الجزء العلاني ده أضافوه بعدين في القرن الرابع في الكتاب المقدس، المزامير دي ما كتبهاش داوود، دي اضافت عليها اسم داوود وغيره، الكتب دي ما كتبهوش موسى، ده كتبت في القرن الرابع قبل الميلاد. كل ده تحت شعار الحرية، ويتقال عنهم علماء. دي مش حرية. حرية جدا مهمة جدا للإنسان يختار الله بحريته. وخلي بالك أيضا الحرية هي اللي أسقطت الإنسان الأول وأبعدت الإنسان عن الله. عشان كده الإنسان محتاج ينتبه لسلاح الحرية، ممكن يخلصك وممكن يهلكك، لأنه ذو حدين. المسيحية حرية بالفعل، ولكن حرية في المسيح. لما يقول معلمنا بولس الرسول في رسالته الثانية لأهل كورنثوس 3:17 أما الرب فهو الروح، وحيث روح الرب هناك حرية. الحرية اللي في المسيح دي بنرتبط بالمسيح، زي ما يقول في رسالة معلمنا بولس الرسول لأهل غلاطيا 5:1 فاثبتوا إذن في الحرية التي قد حررنا المسيح بها، ولا ترتبكوا بعد بنير العبودية. ده يعني الانضباط، فنحو الحرية لما يناسب شهوات الجسد أو الفكر. شهواتك الفكرية ان انت عايز تنقض الكتاب المقدس، دي مش حريتك. شهواتك الفكرية ان انت عايز تنقض وصية معينة في الكتاب المقدس بالمثلية، دي خطية، وتقول انا مسيحي ولكن مثلي، لا دي مش حريتك. عشان كده يقول بوضوح في غلاطيا 5:13، وركزوا معايا في العدد ده،
فإنكم إذ دعيتم للحرية أيها الإخوة، حرية المسيح، غير أنه لا تصيروا الحرية فرصة للجسد، بل بالمحبة اخدموا بعضكم بعض. الحرية في المسيحية مش معناها ان انت تستخدم الكلمة دي لخدمة افكارك، تنقد الكتاب المقدس براحتك وتقول انا حر، انا مسيحي حر متحرر، تنقد طقوس كنيستك واسرارها بين ال3 كنائس، انا لا احدد كنيسة واحدة، وتقول انا حر، انا عايز اصحح كنيستي، تنقد اللي انت عايزه وتخلف وصية معينة وتقول انا حر، دي كانت مناسبة زمان مش مناسبة دلوقتي. الجواز كان مناسب زمان، ولكن دلوقتي البوي فريند والجيرل فريند مناسبين. المثلية دي كانت خطية وحشة زمان، ولكن المثلية دلوقتي حرية. لا، ده مش حرية. احنا بنستغل الحرية اللي اداها لنا ربنا في الانضباط كأحرار في المسيح، خاضعين ليه والوصاياه بحريتنا، مش بأحرار بمعنى نفكر وننتقد ونفعل ونقول ما نشاء، نهاجم ونقول الحاجات بايظة بالطريقة دي. لا، معلمنا بطرس الرسول وضح بمنتهى الدقة لما بيقول في رسالته الثانية اصحاح 2 بداية من عدد 15: لأن هكذا هي مشيئة الله أن تفعلوا الخير فتسكتوا جهالة الناس الأغبياء كأحرار. يعني احنا أحرار بنختار المسيح بحريتنا، ولكن ليس كالذين الحرية عندهم سترة للشر، بل كعبيد الله. الحرية ممكن تبقى حرية صح تختار بها المسيح بحرية إرادتك، ممكن تبقى الحرية المزعومة اللي انت بتقولها وبتاخدها شعار هي سترة للشر. يا ترى الحرية انت بالنسبة لك ايه؟ غطى الشر اللي انت بتفكر فيه حتى لو مش باين قدام عينك لان انت مش بتفحص ضميرك، ولا الحرية في المسيح؟ فنحن بالحقيقة بحريتنا الكاملة بنقبل أن نكون أبناء لربنا، ولكن متى قبلنا بحريتنا الكاملة يجب أن نقبل ضوابط البنوة. قبلت أن أنت تآمن في المسيح في أي كنيسة من كنائس ربنا ال3 الحلوين جدا، لأن ال3 دول كنائس ربنا، انضبط بقيود هذه الكنيسة وبضوابط هذه الكنيسة. أنت بحريتك اخترت، يبقى تقبل. الله يترك الإنسان يختار كما يشاء، لكن الإنسان اللي بيختار ربنا بحريته الكاملة اللي محدش بيجبره، هو بيقبل بإرادته الكاملة أن يخضع لضوابط الله وكتاب الله وكنيسة الله. وأنا بتكلم على ال3 كنائس كحاجة واحدة. لو اخترت بحريتك تعمل في شركة ما، جات لك عرض وظيفة وبحريتك اخترت حلوة الوظيفة دي، أنا موافق عليها، عجباني، هقبلها، لأن أنت مش عبد، أنت موظف، هتختار أن أنت تبقى موظف في هذه الشركة. قبلت الوظيفة بحريتك، أنت اخترتها بحريتك الكاملة. ما بتستطيعش لما تبتدي تشتغل في الشركة دي أن أنت تغير قوانينها زي ما أنت عايز. ما بتروحش تقول تحت شعار الحرية لا أنا عايز أغير مواعيد العمل، ولا عايز أغير نظام الكمبيوتر بالطريقة اللي أنا عايزاني، ولا عايز أشتغل من البيت. لا، بتخضع لشروط العمل. صح ولا أنا غلطان؟ حد فيكم قبل بحريته الكاملة وظيفة معينة وأول يوم في الشركة أو بعد ما أمضى فترة في الشركة قرر يغير كل نظام العمل في الشركة بالداعي أو تحت شعار الحرية؟ الإنسان اللي بيقبل بحريته ينضم لمجتمع معين عليه الالتزام بضوابط المجتمع، من يخرج عليها يعاقب. حتى القلة القليلة، حتى بتوع فلك نوح، أبناء نوح اللي قبلوا باختيارهم الكلام اللي قاله أبوهم ودخلوا معاه الفلك بحريتهم الكاملة، أبوهم ما ربطهمش من إيديهم ودخلهم غصب عنهم، هم اللي اختاروا، خضعوا الأوامر أبوهم. ما عادش كل واحد فيهم يقول أنا عايز أغير تركيب الفلك، مش عاجبني، تحت شعار الحرية. الشعب اليهودي لما اختار ربنا، والمثال الواضح اللي هو في سفر يشوع 24 لما بيقولوا لهم يشوع اخشوا الرب واعبدوه بكمال وأمانة وانزعوا الآلهة الغريبة، وإن ساء في أعينكم تعبدوا ربنا، اختاروا اللي انتوا عايزينه واختاروا لأنفسكم اليوم من تعبدون.
ربنا بيقول لك اختار اللي انت عايزه. عايز تختار ربنا اختاره. عايز يا سيدي تختار تعبد اي ان شاء الله صباع رجلك اعبد. عايز ما تعبدش حاجه وتبقى ملحد براحتك. لكن وافقت وقبلت ان انت تعبد ربنا، تلتزم بوصايا الله وبكتابه. قلت انا هنضم لجماعه المؤمنين في الكنيسه دي، الكنيسه الارثوذكسيه او الكاثوليكيه او البروتستانتيه، الثلاثه رائعين. ووافقت على الانضمام للكنيسه، وفرحت بالانضمام بحريتك الكامله، محدش اجبرك وقال لك غصب عنك تبقى ده. تخضع لنظام الكنيسه اللي انت فيها. نظام الكنيسه البروتستانتيه الفلاني ده ما تنتقدهاش، انت انضميت ليها بحريه ارادتك. مش تحت شعار الحريه تفكر في الشر وعايز تغير وعايز تاخد انت الشهره وتبقى انت واحد لنفسك. ما تدخلش الكنيسه الارثوذكسيه وتحت شعار الحريه القداس غلط وطويل ومش مفهوم والطقوس مالهاش معنى. كويس يا سيدي، قاعد في الكنيسه الارثوذكسيه ليه؟ عشان بس يبقى اسمك ارثوذكسي مصلح؟ ما تسيب، ما تروح لكنيسه ثانيه، ما حدش اجبرك. لكن مش تحت شعار الحريه عايز تغير اللي انت موجود فيه. فيشوع بيقول لهم في يشوع 24 بتعبدوا ربنا يختاروا اللي انتوا عايزينه من آلهة من الأول. عايزين ايه؟ قالوا له نعبد ربنا. قال لهم مش هتقدروا، وصايا ربنا صعبة. قالوا لا، نعبد ربنا طول حياتنا. الله إله قدوس وغيور، ولو تركتوه وعبدتوا حاجة تانية هيسيء إليكم. قالوا لا، نعبد ربنا. قال لهم انتوا اللي شهدتوا على نفسكم بحريتكم، انتوا اللي اخترتوا يا يهود. يبقى طالما قبلتوا تخضعوا لكل الوصايا اللي قالها، تنزعوا الآلهة الغريبة من وسطكم وتميلوا قلوبكم إلى الرب إله إسرائيل وتسمعوا صوت الرب إلهكم. وقال الشعب ليشوع الرب إلهنا نعبد ولصوته نسمع. وجعل لهم الفرائض واضحة. الشعب اليهودي قبل بإرادته يخضع لوصايا ربنا، اختار ووافق وشهد وحلف. ما رجعوش بعد كده قال الحرية الفكرية، لا، معروفة طقوس ربنا ووصاياه وطقوس الكهنة اليهودية ووصايا الكتاب المقدس. ما يقدرش واحد يقول مثلي لا أنا يهودي ملتزمت وملتزم ولكن الحرية تستدعي أن أنا أبقى مثلي براحتي. لا، دي مش حرية، ده لقب اسمه الحرية تستتر بيه فكرك الشرير. أيضا نفس الأمر على الإنسان المسيحي. لك الحرية الكاملة لاختيار المسيح، اختار زي ما أنت عايز. لأن الحرية المسيحية علاقة الحرية بين الله والإنسان. اختار الإنسان بحريته إن يسلم قلبه لربنا، زي ما قال في سفر الأمثال 23:26 يا ابني أعطني قلبك ولتلاحظ عيناك طرق. أنت قبلت باختيارك وبحريتك الكاملة، سلمت قلبك لربنا. مش من حقك لا تنقض كتاب ربنا، مش من حقك تنقض طريق ربنا، مش من حقك تنقض وصايا ربنا. والكنيسة اللي انت وافقت تنضم إليها مش من حقك تنقض طقوس الكنيسة واسلوب الكنيسة ونظام الكنيسة، مش من حقك. انت باختيارك الحر قررت تروح تعبد الإله اللي انت عايزه براحتك، ما حدش بيجبرك. لكن قررت تخضع للمسيح وانضميت لكنيسة معينة باختيارك، تبقى ابن طاعة. علشان كده احترزوا من كل من يهاجم المسيحية ويقول أنا مسيحي لكن عايز أصلح، أو يهاجم الكتاب المقدس وهو مسيحي نقدي ويقول أنا عايز أصحح الكتاب المقدس. restoring the Bible restoration. لا، مش من حقك انت انضميت لكنيسة وقبلت تقول أنا لازم أصحح الكنيسة، أنا عايز أغير القداس وعايز أغير الشفاعة وعايز أغير القديسين وعايز. ما تسيبها يا سيدي. انضميت لكنيسة رائعة البروتستانتية وتقول أنا عايز أغير الأسلوب الفلاني والترانيم اللي مش حلوة دي، لا نغير الأسلوب. لا، ما تغيرش، ده نظام الكنيسة. مش من حق كل واحد يطلع تحت شعار الحرية يفعل ما يشاء حسب شهواته. ده اسمه مخالفة نظام وأسس وضح ربنا ورجال الله القديسين. خلي بالكم من الشعار ده لنفسك ولكل اللي بيطلع وبيشتت الجماعات المؤمنين في الكنائس المختلفة تحت شعار الحرية والإصلاح. دي حبيت أقولها. آسف، أنا عارف إن أنا خرجت عن الموضوع الأساسي، لكن السؤال اللي اتقال كان فرصة مناسبة قوي إن أنا أتكلم على الموضوع ده. لأن لما تصبح دلوقتي بسمع كلمة الحرية، يا ترى يقصد الحرية الصح ولا أتوقع من تحت شعار الحرية
الكاذبة طعنة من شهوة لإرادة شخص، سواء تظاهر أو غيره من الحاجات اللي توجع القلب واللي زادت هذه الأيام. عشان كده الكنيسة، واتكلم على ال3 كنائس الرائعين، بيتهاجموا من كل حتة، بيتهاجموا من الملحدين، وبيتهاجموا من المسلمين، وبيتهاجموا من المسيحيين النقديين اللي يدعوا ان هم المسيحيين وهم بالفعل يكونوا مسيحيين، ولكن بيخطئوا بدعوى التصحيح المستمرة وعايز يخالف كل شيء. ربنا يبارك حضراتكم. آسف لو كنت أخطأت أو طولت، خلونا نرجع للأسئلة مرة